انا كل اللي بعمله بس بعمل حاجه واحده بس. بنتي لما تقول لي ماما انا عايزه اكل، انا عايزه ده، انا عايزه ده، بقول لها اسكتي مفيش فلوس، كل حاجه غاليه، الدنيا كلها غاليه. كل ما بنتي تقول لي حاجه بقول لها اسكتي الدنيا غاليه. حضرتك اقسم بالله احنا حضرتك فرمنا يعني لدرجه ان انا عايزه اقول لك انا خلاص مش قادره اتكلم، ما عدتش قادره اتكلم. بص لنا قولي ان في ناس غلابه مش اللي بيسقفوا لحضرتك في المؤتمرات، لا سيبك من دول يعني انما احنا بقى يعني عايزاك تبص لنا شويه والنبي يعني بالله عليك يا اخي بص لنا شويه. يعني بمناسبه السنه النهارده راس السنه واحنا داخلين 2023 ادينا امل، يعني عايزين نربي العيال الصغيره ده وناكلهم، مش عارفين نجيب لهم اي حاجه، يعني اكل الغلابه بقى ما بيجابش، مش عارفين نجيبه اصلا. فاحنا صراحه يعني بعد اذن حضرتك عايزين ناكل العيال الصغيره ده، يعني بالله عليك افتكرنا بس لما تيجي تعمل مؤتمر وهتبقى عايز تغلي ابقى افتكرنا، لو جينا على بالك افتكرنا والنبي.